بس تسحبوا ولا تكمل شوي؟ نصيبه يلا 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 الشهادة يا وجه الله الشهيد يا ريت يا ريت لا اله الا الله والشهيد حبيب الله والشهيد حبيب الله خلوا الشهيد بدمه التحية لله خلوا الشهيد بدمه خلوا الشهيد بدمه. غيرك يا الله. الصلاة وانتم حرام عليكم.